بالله شوفوا كيفاش عايشين فيها القور. تونس 319 اورو، هاكا hôtel 4 étoiles، للبيع، حمامات، tout compris، يعني tout compris 319 اورو. يعني 319 اورو يجيو مليون. طيارة تهزك من باريس لتونس، من تونس لباريس، و car تهزك من تونس الحمامات، ومن الحمامات ترجعك لتونس. فما ماكل، شارب، سكران، راقد، كل شيء tout compris. واحد يشطح فيك ال piscine، وواحد يديها بصغارك من غادي يشطح فيهم garderie، ومرا femme de ménage تغسل لك، تنظف لك في بيتك، تبدا انت في ال piscine ترشق في عضلاتك. هذايا كله بمليون. وانت كي تمشي من تونس بساقيك، لا طيارة لا شيء، تقول له بعد السلامة راني جيت، ما تكلف لهم شيء. يقول لك خويا مرسم ولا ماكش مرسم؟ كانك مرسم برا خذ كريدي خير. هذا كله بمليون. ما فهمتش، حتى الطيارة ما تجيش حقها مليون. بمليون يعمل هذا كل، ماكل، شارب، راقد، سكران، تشطح لك في ال piscine، واحد دنسيلك وباب تقضي لك في صغارك، femme de ménage تنظف لك في البيت. يا معلم هذا كله مليون، وياكلوا في ماكله عالميه، يعني ياكل في ماكله باهيه quand même. وانت كي تمشي من تونس، تونسي يقولوا لك خويا شو تحب لكم 3 4 ملايين. صح عليهم، عايشين فيها برا.